صلوا على الحبيب صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. سبحان الله. ما ودعك ربك وما قلى. سبحان الله. وللآخرة خير لك من الأولى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. صدق الله العظيم.